الفوائد الاخرى ديال هذا السيروم اللي بزاف الناس كياخذوه على التجاعيد الخفيفة اللي كتكون تحت العينين، هو مكافح التجاعيد، فكيقلل هذوك الخطوط الدقيقة والرقيقه في المراحل الاولى ديالها، كيرطب بعمق. الا بقيتي تستعمليه كيخلي المنطقة ديال تحت العينين صراحة رطبه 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 بزاف، وكتحسي بواحد الرطوبة من اول استعمال. مناسب للبشره الحساسه. انا دائما كنقلب على اي حاجة مناسبة للبشره الحساسة باش حتى هي تستافد من هذه المنتوجات، لان انا كنعرف الناس اللي كيعانيو من البشرة الحساسة تيعانيو بزاف، ما كيقدوش يستعملوا اي منتوج لان البشرة ديالهم كتكون حساسة بزاف. فهو مناسب للبشره الحساسة لان ما فيهش العطور، ما فيهش الريحة، وقوامه خفيف ودغيا la peau كتشربو، ومناسب لاي بشره.